غيرش يا محمود. محمود خلاص الصوري غير بقى، الصوري غير. ايه نفس الصوري يا يابا؟ قلابه يابا، يلا غير بقى، يلا غير يا يلا يا راجل خش خش. انا بس هو غير يا كلب، غيرت عندك حاجه خالص. محمود بن ناصر نمشي على يلا يلا هي مش باينه اللي ورا دي واحده خلص المنصه غلط خمس سنين يلا يلا تمام غير يلا غير يلا خش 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 يلا يلا محمود خمسه على بعض بس كده يلا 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 خالد راحوا ايه على هنا يلا لو انا هسيبهم هم خدوا هم بس خدوا يلا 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 غيروا يلا يا يلا محمود يلا يا محمود احمد فريق العمل يلا بس عارفه مش عامله سنه ده كده مش تمام تمام يلا يا جماعه انا ما تصورش يا استاذ انا حتى البورده اوه اوه في ده يلا يلا ايه يا احمد قول لي عايزك يلا لا خلاص يلا تمام تمام انتوا كل الاثنين بقى امسكها طلعها بره طلعها فوق بره طلعها فوق بره يا عم خليها كده طلعها وباين ليه؟ باينه على فكره ايه؟ استنى باينه ايه؟ ايوه كده يلا يلا تمام يلا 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 يلا